ዜና መጽሔት سلام تعنا يحبلنا كبرات عدمسي فنوميتنا 4 راديو في مغلا لتاو زينا مزيتنا فليملو أبا نيلومي زينا مزيت حصرت زيناتات بزرزر نقربهم زيناتات إلون زينا وزان زكاة إكخون مسانا نخطكونو نقدم بأغا مالتي كبرا سمعتنا زيناتات مزيت نقربكم دما كده نتزكي ميري دموس بمراي تكنيك ون مكيلي مانا بحالة بمغال فلما قناك عند نتفتات زيناك كنسمعكم سلامن دحننتن هزبن هاجرن زرقاقز أبا تحت ورر تحيلتا تاسملاش كوميتي زولو هزبنان مريتنان حراوزيو تمزاويلون تسديدون زولو هزبنا وحس بزخونا من قدي نام مربتو مسلم الاسترحيلو صلال سيويل محبرسة معراب تقرأي هلو خنتات تقرأين تقارون بزقباء بمقنزاب ننبعلنا بمتحقاز تقاماتنا كنقلل يقباء لهم وانا صحفي حفشو بيت مخري قدات اسلمنا تقرأي حاج محمد كحساي أبا سدرا سوات ملس حربنياتاتن مناسين زلو سرح سنة المفتاح لعلى 10 مليون بر بممداب يسرح كم زلو بيت مزاجا كتما دبدبو أفليتو كاب زيناتات وصادما منيسترات قدات وصحقرات عرب نمتقات إيران زخنن حبراو مجلتي أوتين نايزولن كالوتن زيناتات كنسمعكم هنا فلما قنا ناب حصر زيناتات كنسقر سلام دحنتن هزبن هاجرن زرقاقز عب تحت ورر تحيلتات اسملاش كوميتي زلو هزبنان مريتنان حراوتيو تمزابيلون تسديدون زلو هزبنا وحسب زغون من قدي ناب مربتو مس زملست راحيو إلو صلال سبيل محبرسب معراب تقرأي صلال سيفيل محبرسة معراب تقرأي أبا وانا كنتا تعريبو أبدا مجلسي منجز فيدرال أبا لعلى حزب تقرأي أمبيرو وزلو كالكلام مسرتاويان شغطات ندادي مدحانيت ما هي سرحتنياتات منجز تنكالوتن نتز نبر حما كنتات نبا زخفة كبير كنتات وسرنبر فتح كمتسا يخلن كبلون قاليتو مثل زي حلف النتوان كالكلاتات أب العلي مل حزبنا بفلاي أب العلي كاب مربتو بحيلي تمزابلو أب معقوبي كنداتات وشتعدن وزان زنبر حزبنا زفترو زلو إيكونوميون محبراون كلولاوات زرزيركا زود دا إيكونن زبالة اتمحبر تأميت كمون عزوان كبان كم مسار حكينات بمتقام هزانات عرقاوينن نفسو صراتن بألماميت كرقفو مقبارن نبور سوء حاجز بمخلكال هزبي بتأميت كموتن كسدادن مفراد كال ملكات انتاي كبل قليتو صلال سيفيل محبرسة معراب تقرأي عم مجلسي وثيقو كان زحبرو كابا مربتهم تمزابيلو من تسديدو من نلعلى حموشت عمتات أبا استفلالي معغو كامبتات وشتي عدن وزان تعغيهم زركو وغناتنا كمون أبا تحت قزات سلاي أفزركب هزبنا زور زلو قفعن مكران كابا وانا تقادر يخيدا ليلو نزي بسبقاونة عيني تردقا حدود فتاح أبا كندي مهاب لعلوت سبسلطان منقسي إثيوبيا مايك بزحازو قصري نزي تاريخاون حقا منقساون ناي تقراي طرح زيكونس تقراوي زخونة هزبن مريتن معراب تقراي حدا جيزي أسحاب بوتا كالق زدما بستفراليو شمات إنا تأمقو حاوي كبقوا حرو نعزب على نايلو مسل تقبارات نسمع وعلي بريتوريا زصابا كاب مخانون نلعلي نتي أبا كنداتات بتميتن حما من زهلق زلو هزبنا لاقصن عغتن يزبلت سيفيل محبرسب أبا منغو تفرارمتي وعلي بريتوريا منقز فيدرال حوحتن كاب قزنا بقزنا ناس فحيمت زلو زي متأممانن حبيركا زي مسرحن تقراي نبازيو كبيت زقمنا تواير كبيلو نايزوم كلهم تساقامات مبقس دما بوعلي بريتوريا مسارات حق منقسا وسن تقراي تقابيرو تمزابلتن سدسنياتاتن نامربتهم بزي مملاسومي كبل دما أغنزيبو سلامن دحننتن هزبن هاجرن زرقاقز أبا تحت ورر تحيلتات اسملاش كوميتي زولو هزبنان مريتنان حراوزيو تمزابيلون تسديدون زولو هزبنا وحسب زخونا من قدي نابا مربتو مس زملست رح يزبلا صلال سيفيل محبرسة معراب تقراي بمخانو أبا منغو منقس فيدرال حوحتن جزيو من محدار تقراين زولو عينت تحستون عمقو تركباتن نملا حزبنا بقلسي كنقاري قباكبل التحساسيو
أموداتا أتي محبر سبيل محبرات بوليتيكان ودبات محبر سب دياسبوران تكالاتو هابت حجزن حويسو ملا حزبنا جيزيون زلقن مفتحتات عب من داي أبرتيعم كسرحو كم تكال دقيمنا بتري نتسوعيلو اتمحبر محبر حونت دق سب أبا كتما مغلن زركو سدرا سواء تجري جنزبا وحجز هيو وانا مكايد سراح مقبارة سناي محبر حونت دق سب منبر الفقراء أسفا عصرت مقابيت كلتاشن عصر شمونتن عم تمرت نحمسا سدرا سواء بدكتور أندري متحبار كاب تسفاي أورغانيزيشن استرخبه 480 شحبر حجز كم صحابه قليزهم اتا حجز دق سواء بسنكي حزرات جنزب تمرتهم كي قارص علي مستوى مخانو حبيرهم أبتي سنسرعت حجز ترخبو حلفي كومشن حربينيات تجري أنفر كفلا كتما عيدر أيت جيتاتشو قسسو محبر حويت دكسب كاب كلتشن عصرت خمسين عم تمرت جميرو عب جوني سدراس وقتن حربينيات تجري مقانو قليزهم مستي هلوي زجمات سدراس وقتن حربينيات أب كبيت زجم كم زركو دحر مجلات ات زجمات مفتاح كم مقبار سناي محبر حونت دكسب كالوت زي من قصة أكلات قال حتى غيرهم كسرحو تصويهم حلافي محبراو قدات كفلا كتما عيدر ايت عشان في قبر جزابير بوغنم اتي محبر ايكونومي اتي كفلا كتما نمفتاح الناس رح كم زمتن يسرح كم زلون قليصهم اتن حجز رخبات سدرا سوات بوغنن زلون صقم ابا قمت وشت بمتاو بمحبر حنت دق سب استقبرلن حجز موسى كم زقبوم دحر مقلاص بغزالي اجرك سب استخلا تمساسال حجز كم زدلين قليزان محبر حونت دق سب عب زحلفو إسران شمونتن عمتات بزبزح عب تقومات تصونتي تقرد كيرو نحجز مصنحو عبتي سنسرعات حجز حبيرو قبل دمزوانة تقري تبتيبو ببروجكت ريستور تقري تبركته نعسرت سلسة ورداتات نكلينيك تعنا أنسا زوعل نبرة مدحاني انساتن رخكب تخايدو بروجكت ريستور تجري نعسر سلسة ورداتات بسالاسة مليون برز تجزاء نكلينيك تعنا انسات زوعل نبرات مدحانيت انسسان زارك ألف انسسان رخكب تخايدو أتحواري بروجكت ريستور تجري دكتور أبرها قبر مدهن أزي نبرات نحرميتن شمونتن شحتا تقمتن نلعلي سلسة ميلين زي تفراليو انساتن قلقالو تحكمنا نكب تلمي مسارة جيرو زي كفافل زولو مخانو كاليزون بروجكت ريستور تجري فرياتن مفريانتن لمعتافت انسان مبرخ علمو ابا حموشت زواتات تجري ابا عسر سلسة تارجيت ورداتات ابا ممحياش كاللبنت عنان انسسا مسارة جيرو كان تسرح متحافري بروجكت ريستور تجري دكتور أبرها قبر مدين هو السيخم قليزهم كبل كاب بيرو حرشان حفت تفترون تجري زرخبنا يحفريتا عملاخيتو زينا مزيت زعلت هنا غزليو أبا سدرا سوات ملس هارمنياتات مناسين زلو سرح سنة نمفتاح لعلى 20 مليون بر بمدافي سرح كم زلو بيت ما زقجا كتما دبدبو أفليتو مكايد سرح بيت ما زقجا كتما دبدبو ايت تسفاي قبر سلاسة كم زبلو بيت ما زقجا كتما دبدبو أبا زحلفة عمت لعلي 950 مئتاوي سدرا سوات منبر بوتا زعد لقينو أبز عامت زدما لعلي 7 مليون بر ناي وشتي اتوت نمأكب بزحزو تلمي مسارات توسق منبري نمعدال أب مش بشاب يركب كابزي اتا 15 مليون بر أبا سدرا سوات ملس هارمنياتاتن مناسين زلو سرح سنة نمفتاح اتا 1 مليون بر نمسفح في حماي منبري سدرا سوات 4 مليون بر دما نمسفح في حمابراتي مديبو الناس رح كم زركب قليزهم كتما دبدبو أب درجة خلقي بركعشل كتما كم زلان ازي جميراتو زلا قلتوف زبال عبيد دما اتأنخرا كم تقصللو قليزهم متحابري مسفحفاح مسارة لمعت بيت ما زقجا كتما دبدبو ممهر صقاي والدقري ما كم زبلو لم زبن جميرنا يزلنا ناي تفاسس سرحتي 3 دقا نسي زركبهم 7 شمونتن حيل سب زتساتف انتخون ازو من زي سرح عدل رخيبهم زلو محبر بزي كان دادن ماشنرن اتسترفا كابتبو جميرو بعلم يوم الناس رح وزركبو يلوم سلزخون دما بي ايكونومي تربحت ناخون يوم كافزي بتوسخي إذا كتما ناي سدرا سوات ملس حربنياتاتن محبراتن صقم منبري غزا أبا مفتحون أتناخيرو نغزل اللي زركبيلو
أمرار حقتن محبرات بقدوم بيت مازاقجا كتما دبدبو نعانا نسدرات وقات ملس حربيناتاتن مناسين نا ودبن نا سلطنن كاب معدال منبر غزا جميرة كساب عدلا مسرحن مشتن كمون نا يسرح عدل أم مفتار لعول ترى نا تسعوت يركب مسبلو زي زحكوس تكبار أب كالوت كبابتاتون كلمت يكبايلوم يبل حبريتان ركبن ورد أحفرم ممحدار وردا لعلي قرارو مس دانتن زملكتهم مدارتي أكلاتن اتا وردا بمتحبار مناسي ناي سراحن مشتن بوتا بمحب أب استفلاليو عودتات سراح كوافرون ناب سراح كتأساسرون يقبر كمزلو تاقليتو ጉዳት ኩናት ዝርከብዎም እዞም ብስራሕ ክዋፈሩን ብስራሕ ክተኣሳሰሩን ዕድል ዝተፈጠረሎም መናእሰይ ካብ ተስፋ ምቑራፅ ወፂኦም ስድሮም ዝመርሕሉን ናብ ዝሐሸ መነባብሮ ዝቕየርሉን ከም ዝኾነ መተሓባበሪ ዳንት ወረዳ ላዕላይ ቆራሮ ኣይተ ኣብርሃለይ ኣስገለ ገሊፆም كم وردا أب استفلالي عودات سرح نموفر بمويان مسرح بوتان بمدقاف سئنا سرح نمكلال تعرضات إنها تقبر ممزو بمحبار دليت سرح إنها اللوم قندما بسعانو سرح كاب تتصنعو أبز عمد حدش حنت شعاتيميتن 4 حدن دكان ستون منعسين بمتصنع ناب سرح كوافرون عداقا كتأساسرون كمستقبره تحبيرو أزي أبي استفلاليو زر في سرحتي مالتون مسرح المشاتن بمعدال أبي شغطات نتفو أبي لمعات مسنو صبا لحمي أبي مربح درهو بدمر أفز عمد كم وردا حدش حنت شعتميتن 4 حدن نفس راحة توافيرهم يوم قد أخينات زغونة تقرالي من أسيش شايت أقاي كاب معراب تقراي سمزابلن مأنت حلاو هزب تقراي أكالو زوجدلن من أسيو أبزح الساعات كا أب تعدلو مسرح المشاتن شغط بمقفات كاب تتصباي نتوتي صدرو إنا مرحكم زركب قليزو زي كازي مناسي كوخب تخلويني عاود تخلوينين كا تمساسالي مسرح بوتا بمركاب حدا نتبخلت مليون بر مبقسي كابيتال بمقبر كابي تتصباين السدران منقستن وزيوم عرسوم نمخال أبي زعرن أبي منقد لو تمنى مبرون كمزلو نحبريتان ركبنتا وردا قليزوم ليو زوم من أسي عدنا تقراي سلامة وحس إيكونومياوي عقما زحاشة كقون زخل كله من إسي أبعدو زلو تسقطات تتقيمو تعرعر انتبلن منقستي زمتشاتهم عدلات انت تكأمن بر بسدة سايكونن بمبال كل من إسي أبعدو خينو سراح كي نعقا كسرحن زحاشة هوت تعرو كتأنا خريق باء تباهلو كبل ركبن حبريتان وردا لعلي قرارو تبتيبو أب وردا حيلة أب سلستيو معرف قالسي ز تساتفو 95 أبالات سدرا سواءتن حربيناتاتن نحد حدهم حدميتن 4 كاري نمسرحي منبري أبايت زوع البوتا كم استعدلهم تاقليتو كابتم 95 أبالات توم 34 بفولي أب ناي بعلم مريت زادق اللهم خينهم نتوم 61 أبالات سدرا سواءتكن ناي نزا عزا موزا سنسرعات تخيد اللومي حلافي بيت صحفة مريت من محدار وردا حايلة ممهر تخليت زرقو أبتوان كم زبلو هزبت قرايك قالس كله أب تاريخو نولك أتغمي وي نمنبر زخون مريت نمركابيلو تقاليسو أي فلتن منت هلون كبلت رحيو تقاليسو مسوات زغفل يخوننبر منت تقراين هزبت قراين كبر مسواتي نزغفل جغنا ود هزبي كخبرن تتقامنتو كرقاقتن قدن يلوم لوم علت نكايدو زلنا نسدرا سواتن حربيناتاتن مريت ناي معدال كيدي نسدرا سوات كبري بمحاب بوسن ملكعو تتقامنتهم نمرققات زعلم يكبلو حاسابهم وثيقهم قليتهم وانا محداري وردا حايله ممهر يمان هايلو بقدوم ناي وردانا ناي سلستيو معراف سدراسو زطرح يكونن وردانا ابي زحلفو ناي قصي معرافات ماخل موافرن عبدو وجن خوينو زصنح وردان تخون بولك ابي سلستيو معراف سخفلنا يوم مسوات يكبيدو افز خوينا تطويلنا كنزارف زخلنا بمسواتنت جغانيو يلو أبي زحلفو آنات نسدراسو وقات قبو كحسا كي وحاب بركت زبلو جيكاتات اناتفتسومت صنيحهم يم ازي كيدقم تبايلو منقسن ودبن تبقسو وسيدوم تتقامنت حربيناتاتن سدراسو وقاتن زرقاقص منبرحتات اوصيو ناب تكبار تاعتيلو بمبال حسابهم كليصوم كما وردا بسنكي استفلالو يصقمات نسدراسو ون حربينان زتقم ازي زبهر سراح كم زي تسرحن
زحبرو ممهر يمانه كم جمارو جن أب زحلفة نحمسان شمونتن أب كتما فرسماي 110 شوعتن أب عدي عورو أب متشا حزد ما نا 10 شوعتن من لسحاربني حويسو نتيسان حموشتن سدراسوات ناي من برغزا مسرح زوع المريت ناي معداس راح استجمر جمارو الليلو እዚ ግን ምስ ዘለና በዝሕ ስድራ ስውን ስድራ ሓርበኛን ብጣዕሚ ንእስዩ ድሕሪ መባል እዚ ተጠናኺሩ ክቅፅል ዝግብኦ ንፅባሕ ዘይባሃል ውራይ ከም ዝኾነ እውን ኣመላኺቶም ተጠቀምቲ ናይ ዝዕድል ዝኾኑ ኣባላት ስድራ ስዋኣት ብወገኖም ነቲ ዝረኸበ ዕድል ብምስጋን ደቅና መስዋዕትነት ዝኸፈሉ ምእንቲ ብሄራዊ ክብሮምን ምእንቲ መንነቶምን እዮም كبرت هوتهم كفيلهم هلونا حزب تجري زرقاقتو دحر مبال نسدرا سو كبري نمحاب زخير زرلو كيادو بتعم زحقسيو سلازي نزعدل زي رخبو جناتون تتكمت نكونو مال أختهم أما حلالفهم قبل ركبن حبريتان ورد حايلة تبزيبو مبل حدش حنا 447 عامات زبعال زلو عيد الفطر مخنيات بمغوار بانكي وغاغن ابي كتما شرندا سلاسه نزركبو استصقم محبرسه مسلم بلع ل 300 شح بر استعدغ حرج فينون زيتن دغاف كم زغبره تحبيرو أبتو أن حجز ترخيبهم من اختي زحلفو دايركتر بانكي وغاغن ديستريكت شراء عيتا زنب أسايهين كم زغلتو تكالوم نمبل حدش عن 440 شوعتن عامت زغبر زلو عيد الفطر مخنيات بمقبار نسمانين حدن زي تتسقمو نبرتي محبرسب مسلم كتما شرندا سلاسة بالعليس 300 شح بر زي تعدقو نفس وقفهم 5 لتر زيتن 10 كيلو حرج فينون كم زكفافلو أرديهم أبو وانبر قديات سلمنا كتما شرندا سلاسة شيخ كادر عبدو بوغنم كما زغلصو بانك وغاغن ببعمتو بمخنيات عيد الفطر نستزقم محبرسب مسلم زغبرو زل حجز زنا اد خوينو نزي صبو زغبر زلو تكال غنزبنا كابي نصا ولدا مچاچو እና ሰርሕ ስለ ዝርከብ ነዚ ዕድል ተጠቀምት ክንኸውን ይግባይሎ نزي حجز زي تقبرلهم وجنات بوجنم بانكي وجاجن بمخنات بعل عيد الفطر كم سبنا كي تتسقمنا كنبع السلاز جبرنا أن مسكنا كالأوتومون أثر استقال كصعبو يقبلهم بانكي وجاجن قدم كبلون أبي كتما شرارو نزركو تمزابلت تمهرو ناوت تمرتي بالعلي 630 شوعتن شح بر عديقو كم زكفافلن بتمساسالي أبي ما يحنس زركو تمزابلت سوا معراب بالعلي خلتا مليون بر سبعة حجز كم زجبرن عم كم زلوم عمتون أبي كتما شرن داس اللاسة بمخنيات عيد الفطر لعلي 300 شح بر وزاي بمقبار نخلتا 100 وجنات حجز كم استجبرن مفلا تخيلوا لكبل حبريتان ركم كتما شرن داس اللاسة تابزيبو أزي 104.4 راديو FM مقلقيو زيناتات مزيد نعطلهم زركبو بزرزر ناب نعربهم زيناتات كنسكر كلكلا بجت منكس فيدرال زغنن سلامو سلفي 15 مقابيت 2018 عام تمرت بمحبرسب تمرتي تግራይ كم زكايد تقليتو اتي سلامو سلفي بغزيوم محدار افز محدرا كلن كافتات تግራይ سو مسل هزانات ممهرانن تمهرون تግራይ يكبر بزبل مري حساب سلوس 15 مقابيت 2018 عام تمرت كسالتيو زي استغلت بيرو تمرت تግራይ محبر ممهران تግራይን محبر ولدي تمهرو تግራይን منግስት فيدرال ابتي زفر امبيرو نزلو كلكلا بجت عملكيتهم اب زحبو حبراوي مغلصيو برهان ولداي زرزر زينا اسناديلو بسنكي أبا تجري استفدت أنت وكينات حلف مهيا 16 شوارح زي تخفلو ممهرانن عمال رحان تمرت تجري زلوهم كل ما داوت أجم تصاوير ما أبا مسرح كم زركوبون يخونن بر أبا زحزوان بمنجست فيدرال قات إمزلو خلكلا بجت أبا محبر سب تمرت زوج وجدوات زلعل بمخانو نزين مخنان زعلمة عوي سلام أو سلفي 15 مجابيت كل تشحن 16 عام تمرت أبا ملا كتمتاتن ورداتاتن تجري كم زسالت حلافي بيرو تمرت تجري دكتور كيرس قعش بيرم تمرتي مسرتاوي نحصانات سبعو مسلي زي نخيل تحاس نحصانات مسلي كبر زي المري حسابي زلوو ناي مهران مسلي كبر ناي تمهر مسلي كبر زي المري حسابات اللوو لازم تمرت نخيل قرص ملا محبرسب عالم نمنجست فيدرال يخل كله فتاو تግራይን زخونه محبرسب صاوعيتون نقربلي زوصانا زياتهم تمرتهم نخقصلو ناي مهران يسرحو مهجا مخفال نخغبر علت 15 مقابيت 2018 نغو جميرو ملا ختمات
ኩነታት ትግራይ ዝካየድ ሰላማዊ ሰልፊ እዩ ማሕበረሰብ ትግራይ ሙሉኡ ካብ ላዕሊ እስካዕ ታሕቲ ዘሎ ድምጽ ንኽንከውን እዞም ህፃውንትና እዚኣቶም ካብ ጸጥታ ምኽባር ጀሚሩ ኩሉ ዓይነት ድጋፍ ንኽገብረልና በዚ ኣጋጣሚ ጻውዒትና ንቐርብ መላእ ማሕበረሰብ ትምህርቲ ትግራይ መጻኢ ትግራይ ብትምህርቲ ዝተሃነጸ ወለዶ ንኽትውንን ብኣቢላ ድማ ናብ ዝለዓለ ጠርዚ ምዕባል ንኽትሰጋገር ብዝብል ውሕሉል ኣተሓሳስባ ኩሎም ዘጋጥምዎ ጸገማት ተጻዊሩ ግልጋሎት ኣብ ምሃብ ከም ዝርከብ ዝሓበራ ድማ ፕረዚደንት ማሕበር መምህራን ትግራይ መምህር ንግስት ጋረድ እንትኾና እቲ ሕዚ ዝግበር ዘሎ ክልከላ በጀትን ካልኦት ንትምህርቲ ዘድልዩ መሳርሒታትን ኣንጻር ሕገ መንግስቲ ዝግበር ዘሎ ዘይሕጋዊ ተግባር ብምዃኑ ብሓባር ክንኩንኖ ይግባእ ክብላ ገሊፀን ኣብ ኸይዲ ምምሃር ምስትምሃር እናሃለወ መሃያ ጠጠው ምባል ማለት ሕገ መንግስታዊ መሰልካ ምንፋግ ማለት እዩ ናይ 16 ወርሒ ሕሉፍ መሃያ ዘይተኸፈለ ተደራራቢ ጸገማት ኣብ ዘለውሉ እዋን ድምፅና ክነስምዕ ስለለለና እዩ ብደብዳቤ እውን ኣፍሊጥና ኢና ለኢትዮጵያ መምህራን ማሕበር እውን ናብ ዝምልከቶ ከም ዝጽሓፉ ምላሽ ሰዲዶምልና ኢና ብቐዳሕ ግን ድማ እስካዕ ኸዚ ምንም ዓይነት መልሲ የለ ተስፋ የብሉ ዕጹጽ ኢሉ እዩ እኒሆ መፍትሒ ክንእልሽና ግድን ስለ ዝኾነና ኢና እዚ ሰላማዊ ሰልፊ ጸዊዕና እኒሄና ኣብ መወዳእታ ፕረዚደንት ማሕበር ወለዲ ትግራይ ዝኾኑ ኣይተጸጋ ኣለማዮ ብወገኖም እቲ ሕዚ ዝረአ ዘሎ ኩለመዳይ ክልከላ ኣብ ስርዓተ ትምህርትን ካልኦት ዓውድታትን ዝህልዎ ጽዕንቶ ዕዙዝ ብምዃኑ ዝምልከቶም ኣካላት ብቁልጡፍ ፍታሕ ንኽገብርሉ ዝጽውዕ ሰላማዊ ሰልፊ ከም ዝኾነን ኩሉ ሕብረተሰብ ክሳተፍ ከም ዝግባእን ድማ ጸዊዖም 16 ወርሒ ሕሉፍ መሃያ ዘይተኸፈሎ እንዳሃለዎ እሞዚ ተጻዊሩ ስርሑ እንዳሰርሐ ኣብ ቀረባ ግዜ ዝረአይ ዘሎ ሕዚ እውን እቲ ትምህርቲ መሊስካ እንድሕሪት ምምላስ ከይዲና ኢና ንወስድ ከም ወለዲ ሕዚ ምቁራት ትምህርቲ እንተጋጢሙ ሓንቲ ሃገር ዕቤት ልምዓት ሰላም ምርግጋዕ ዝረጋገጽ ኣብ ትምህርትን ብትምህርትን ኣብ ቤት ትምህርትን ኣብቲ መምህር ዝበጽሕ ዘሎ ኣብቲ ኣመራርሓ ትምህርቲ ዝበጽሕ ጸንሐን ሕዚ እውን ዝቕጽል ዘሎ ኩነታት ግን ጠጠው ክብል ኣለዎ ናብ ንቡር ክምለስ ንጽውዕ ዕላማ ናይቲ ሰላማዊ ሰልፊ እውን እዚ ህልዊ ኩነታት ትግራይን ተጋሩን ብዝግባእ ብምግንዛብ ንንባዕልና ብምትሕጋዝ ጸገማትና ከነቃልል ይግባእ ኢሎም ዋና ጸሓፊ ሓፈሻዊ ቤት ምኽሪ ጉዳያት እስልምና ትግራይ ሓጂ መሐመድ ካሕሳይ حጂ መሐመድ ካሕሳይ ነዝበሉ ንመበል 1447 ግዜ ዝበዓል ዓመተ ሕጅራ ዒድ አልፈጥር ምኽንያት ብምግባር ንጣብያና ኣብ ዝሃብዎ ቃለ መሕትት እዩ መሳርሕትና ሜሪ ደሞዝ ዝርዝሩ ብኸምስዕ ክተቕርባ እያ ተኸተልቲ እምነት እስልምና ንኣስታት 30 መዓልታት ብጾምን ስግዳንን ጾም ረመዳን ብምሕላፍ ንመበል 1447 ዓመተ ሕጅራ ዒድ አልፈጥር ኣብ ዘብዕሉሉ እዋን እቲ በዓል ተሓጒስካ እትሕልፎ ብምዃኑ ሓጎስ ድማ ናይ ዝተወሰኑ ውልቀ ሰባት ዘይኮነስ ብሓባር ተሓጒስካ እትሕልፎ በዓል ምዃኑን ዘለዎም ንዘይብሎም ወገናት ብምሕጋዝ እዚ በዓል በዓል ክብሉ ዋና ጸሓፊ ሓፈሻዊ ቤት ምኽሪ ጉዳያት እስልምና ትግራይ ሓጂ መሐመድ ካሕሳይ ገሊጾም በመጀመርያ ንመላ مسلم محبرسب እንኳን 1447 ዓመተ ህጅሪያ ወይ 2018 ዓመተ ልደት ዒድ አልፈጥር በሰላም አብጽሕኩም ክብል ይፈቲ ዒድ አልፈጥር ክናብዕል ከለና ከመይ ጌርና ኢና ክናብዕል እዩ ዒድ ክበዓል ከሎ ናይ ተሕጓስ እዩ ግን ናይ ግል ተሕጓስ ዘይኾነስ ናይ ቡድን ተሕጓስ እዩ ግልኻ ተሕጓስኻ ካሊ ሓዚኑ ወይ ድማ በዓል ዘየምሰለ ክውዕል ጽቡቕ ይኾነ ዘለዎ ንዘይብሉ ብምክፋል ብምትሕጋዝ ዝዓረቀ ዝጠመየ ዝሰኣነ زحممه بمطيا እዚ ዝግበር በዓል ማለት እዩ ሓጂ መሐመድ ካሕሳይ ወሲኾም ከም ዝገለጽዎ ለምዘበን በዓል ዒድ አልፈጥር ከነብዕል ከለና ህዝቢ ትግራይ ውሕስ ዝኾነ ሰላም ኣብ ዘይረኸበሉ ተመዛብልቲ ወገናትና ናብ መረበቶም ኣብ ዘይተመለስሉ ግዝኣታዊ ሓድነት ትግራይ ኣብ ዘይተረጋገጸሉን ኢና እዚ በዓል ነብዕል ዘለና ምስ በሉ ሕቶታት ህዝቢ ትግራይ ብኣግባቡ ንምምላስ ፖለቲከኛታት ሓበራዊ ልዝብ ክገብሩ ይግባእ ኢሎም ሎሚ ዘበን ዒድ አልፈጥር ክነኽብር ከለና ትግራይ ዘላቶ ታቲ ፍለጥ ዝኾነ ኮይኑ ኣይ ሰላም ኣይኩናት ኣለ ቅድም ክህል ብጦርነት ትግራይ ዝተሓሰየ ከም ዝኾነ ይፍለጥ እዩ ማንም ዓለም ይፈልጦ እዩ ነዚ ንምድሓን ኣብ መስራሕ ይርከብ ነይሩ ህዝቢ ትግራይ ግን ድማ ካብቲ ነበርናዮ ክንወፅእ ኣይከኣልናይ ከዚ ድማ ፅባሕዶ ሎምዶ ጦርነት ይለዓል ኣብዚ ንብለሉ ግዜ ኢና ኣለና ማለት እዩ ስለዚ ተመዛበልቲ ከይተመለሱ ግዝኣት ሓድነት ትግራይ ከይተረጋገፀ ኩሎም እቶም ንሓቶም ነበርና ኩሎም ናብ ጦርነት ዘእተውና ነገራት ከይተፈትሑ እስካብ ከዘለ ብሓይሊ ይፈትሑ ክብል ደልየት ይኾነስ መላእ ዓለም ነዚ ጉዳይ እዚ ተሓባቢርና ብሰላማዊ መንገዲ ተፈቲሑስ ዓድና ሰላም እንኾነሉ መንገዲ እንፍጠር መንግስታት ፖለቲካ መራሕታት ጽዕንቶ መፍጠሪ ጦርነት መፍትሒ ይኾነ ፖለቲካ ልዝብ ይገበር
حجز بأوانوي نجارات كدرت يبلون زبالو حجي محمد كحساي نستقدموا وجنات بأوانو بمحتات هلو قنتات تجرين تجارون بزقباء بمجنزابن نستقدموا وجناتنا كن بتحلم يجباء قبلو تلابيهم كريستيان مسلم كيتهالنا بفلاي دم حجز صبغ نجاري وهاوي تيد كاف تقبل تيد زحشة أجر الله ودمو عصب الله مالتي سلازي إذا عصب زيد ما نز عالم زي خاني نتخالي عالم نحسبه كم أمنتي خالي عالم الله أخيرا لبخال نيويلنا حسمو نوء يحزنا سنكينا حزنا ينخد سلذي كنت حاجة كنا خالني أنا ثبت ميت مويت كوبها لي أوله بفلاي دم حزل عنده وان بانكتات فرشي بأقوى كباي خاله ناقرشي حزرته له فرشوا بانك لها ليس جزء كبل لا يخل سابرك اللي خل سلذي تناقرشي مجنى أكسس للون أكلات نزوج دازي عم تحجز أو يسرح جنزب أكيد خاو جزا كيف بها واجه ولي جنزب خا ندك سوات كاب اتفقت اندحرار حين كاب موت اندحرار حينو كأول عقب أجري يلي سلام حزب تجري نخرجاكت كله بب جامو أبركتو كان برالو زبلو وانا صحفي حافشوا بيت مخري قدات اسلمنا تجري حجي محمد كحساي نمل أسعد أمنة اسلمنا نعيد الفطر عيد مبارك بمبال ملأختي سنة تمنيتهم أحلفهم نسلام كلنا نزمر وانا ندما دعاء يمو دعاء نجبر دعاء صلاة الله يو دك سبات الله سبحانه وتعالى لمني كوكم يلون نمو دعاء نجبر بدعاء كريستيان أو بنا كريستيان قلنا مسلم بنا وعلو لنا وعلنا لنا سلذي كلنا بنا وعلنا فتارينا نلمنمو فتاري سلام كبتنا عدنا سلام كخوان قدميتو 15 زنورتهم معالتات ناو درجة كيف كتبل دوموز يلي دوموز تخلخيلو تيخونس دوموز بساعات تقبل له سراح يلي نفط يلي تيخونس كله خبط نور التغني له جزيه كمصلنا الله سبحانه وتعالى نلمن عيد مبارك وكل عام وانتم بخير بتمساسل زينة مبل 1447 عامت زخبر بعل رمضان انت نخبر زي تتقمو قناتنا بمحقازن بمحبحبن كنبعلو يقباء كبلو قال زرار بنيم محبرسة مسلم نبرت ختمة مغالة قليتهم بفلاي دما كاب بيت مربتهم تمزابيلهم أبا معقف زركو تمزابلت وقنات كنمتح لومن أبا قونم خوينا كنبعلون ناي نفس وكف محبرسة مسلم حاليوتن متحقق غازن كنريوم يقباء كبلو تصويعهم قبروها دانيل توسخلو مبل 1447 عامت زخبر بعد رمضان انت نخبر اباص اقام زركو وغنات بمحجازن بمحلاين كنوعلون بمصحف قدس قرآن ون زلو نزيبلو غربيت بمكفال بفقرن حاليوتن حبير زوعلو بعليو كبلو جلز الزرارونايم محورسه مسلم نبرتي كتمام قال غليصهم عبد العزيز احمد صالح بحال اب رمضان ياو زبلت ورحي مستمخانو خابنا يقدمي اوز نبره ورحي بفلي زباله ملكو يزو محورسه تحقاقز ون قديتا سلازلو مالتي او غراو خازلو بسرو بحديث له قون خازلو بخطي قوني بدحريت خاب قدمت خازلو اسكار وعجزات خازلو كسئني ولي سلازبل نا كله محرسه تحقاقيزو يزحلف قدير طاهر يبحال زكال بحال نيو كافت عامت ملؤ لسرح خايو انقسقاسينات نغدي برسنتايل لو ነው على ተቀመጠ ካብኡ እቲ ምስኪን ይህቦ ማለት እዩ ተቆሪጹ ይዋሃቦ ማለት እዩ እንደገና ድማ ሰደቃ ልባል ነው ሰደቃ ድማ ታዩ ምጽዋት ማለት እዩ ምጽዋት ድማ ታይኻ ትገብር ና ወለደ ይላልኻ ሰደቃ ምጽዋት ተውጽኢኻ ካፍት ምጽዋት ድማ ላውጻኻ ለቲ ምስኪን ማሕበረሰብ ይኻቶ ለትለይውሉ ይኻትሕግዝ ፍላይ ድማ ዘለና ልዋን ከቢደን ጸጋምን ስለዝኾነ ማሕበረሰብ ሙስሊም ባዕልን ባዕሉ ክደጋገፍን ክትሓላለን ይግባእ ዝበሉ እቶም ወገናት ኩሉ ማሕበረሰብ ሙስሊም ንሰላምን ፍቅርን ድማ ቀዳምነት ሂቡ ክሰብኽን ክሰርሕን ይግባእ ክብሉ ጸዊዖም ኩሉ ግዜ ማስ ሃይማኖት ግዛዕት ይኮነ ምስ ተበደለ ኢኻ ክትቆም ዘለካና ኦሬዲ ማሕበረሰብና ብጣዕሚ ተወጽእ ኣሎ ስለዝኾነ ባዕልን ባዕሉ ክራዳዳ ክኽእለሎ እና ባዕሉ ባዕሉ ተራዳዲኡ ሰላም ከምጽጽኽ በይ ብዙሓደ ጎኒ ኻሊና ጎዳኻ ንቤተሰብካ ብቻ ተጠቀምት ኮንካ ባዕሉ ዚ ጉዳኣት እዩ እና ክሕለ ዘለዎ ኩለና ብሓደ ንሰላም ዘለና ተበግሶ ሓደ ዓይነት ክኾነ ኣለዎ ሰላም ዝጅምርለ ካብ ቤተሰብካ ቀጽልለ ናብ ኣሕዋትካ ናብ ዓድኻ ካብኡ ኢኻ ክትሓስብ ዘለካ ታዩቱ ሰላም ክመጽእ ተኾይኑ ንኹሉ ሰብ ማሕበረሰብ ካብ ገዛእቲ ጅምርታ ሰላም ቱ መንፈስ ካብ ገዛእ ይወጽእ ሃይማኖታዊ መራሕቲ የምሁርለው እዮም ኣብ መወዳእታ በዓል ረመዳን እንትንኽብር ካብ ቤት መረበቶም ተመዛቢሎም ኣብ መዕቆብ ዝርከቡ ወገናት ክንሕግዞምን ሓድነትና ስጢምና ድማ ግዛእታዊ መሬትና ክንረጋግጽን በዓል ረመዳን ተምሳሌት ፍቅርን ምትሕልላይን ክትከውን ኩሉ ማሕበረሰብ ሙስሊም እጃሙ ኸወፍን ይግባእ ክብሉ እቶም ወገናት መልእኽቶም መሓላሊፎም ኩሉ ትነበረ ልሙድ ካይዳና ማሕበራዊ ትእሳርና ሓምለሎ ቀጺልና ጽቡቕ ዝኾነ ባህል ኣለና እስላማዊ ክርስቲያናዊ ተባሃለ ላተረዳደ ላተሓጋገዘ ፍጸልማ ሰዓት ለሞጸሉ ሰዓት ስለልኾነ ኸዝልብታለላ ለመዳ በአገሩ ቀጺሉ ሰላሙን ግዛእታዊ ሓድነቱን አጠናኺሩ ክቕጽል ይወሉ ትምኒት ነን ግዛእታዊ ሓድነትና እንድሕር ክነስተኻኸል ኮይና ኦሬዲ ኩለና ብንተኻለና መጠን ጀመርያ ንሰላም ዘለና ዝግጁነት ከዓብ ክኽእል
ክእል ኣለዎ ምክንያቱ ኣነ እንድሕር ሰላም ኮይነ ኩለና ሰላም ዘለና ተበግሶ ዝለዓለ ኮነ ኣለዎ ካልኣይ ነገር ኣብ ሙስሊም ይኹን ኣብ ክርስቲያን ምትሕልላይ ክህል ኣለዎ ንተመዛበልቲ ብጣዕሚ ትኩረት ዘድልዮ እዩ ምክንያቱ ጽምዎ ዘለው ካብ ምቾት ዝነበርዎ ቦታ እዩ ኣብኡ ሃብቲ ዝነበሩ እዮም እና ረኺቡ ዝነበረ ክስእንተ ለለ ብጣዕሚ ከቢድና ሞር ብጣዕሚ ትኩረት ዘድልዮ ነገር እዩ ኣመሃብለ ክንስስዕ ይብልና አላህ ስብሓነሁ ወተዓላ ሓደ ሰብ ብዘውፅኦ ልክዕ ብ10 ዕፅፊ ክትክእ እየ ስለ ዝበለ ማለት እዩ كبرات سمعتنا نبي زيناتات وزاي زعلتنتن سجر دما منيسترات قديات وزاي هجرات عرب نمتقعتي إيران زخنن حبراو مجلسي هوزين بنتاغون نوايت هاوس كينات إيران نمموال لعلي 300 بليون دولار كم ز حتى حدا لعلوي بعل سلطان نغازيتا واشنطن بوست حبيرو نايزي من كالوتن زيناتات وزاي دما مسارحتنا فيلمون بينا كم سعب كأربايو أمريكان إسرائيل مسي إيران زكايدو أوزلوا وق كاب ترى زواو قجت حليفهم نتي علم نعسرتات عامتات كتمرحلو زانحت نايحقن دبلوماسي نمتكلات زراريقوم نعلم أب كبير شاغلوت أو دي أوالهم أتن كم حيالاتن أما أزنتي علم أو سرعات زغط راز نبرا تسألوتي هاقرات تسألو أن قول قلم تسمع عنتن ون أن قودل بممتو نابتي زنور أودر الجام نخم اللسام زقور أوزلوا عوي فتنم نعلم نابزي تفلت أم أزن يوصلالهم أبتي زكاير زلو كينات كتتصادفو زيبلن هاقرات بزي زخوني خون تحتات النت كاب سماي دبداب مسائلاتن دروناتن إزنبنلهم بزدما أتي تزامادي رقاتن سلامن أسفينو زنبرا علم كتمرحلو زانحت حقتات يفرسلهم دحر 1945 مززام كلاي كوينات علم بمرحنة حبرات هاجرات أبو وعلاتن علم لخاوي حقاقاتن تموركيسام كتم حدر تاني حياة إذن حزي أمريكان إسرائيلن قبل علي إيران زجمر أو كوينات ببزحات وجنات تقبلنا تيرخبن حيالو لعلوت حلفتي أمريكاون استفرالي مجلسات إنها ويركبهم دونالد ترامب نمع خنزينا MBC أبو زهابو مجلسي أمريكا أبي إيراناويت دسيت كارج دبداب بمفصام كم زعنا وتحبيرهم ترامب بمسعب نمزنقع قالت وسختي دبداباتون نفصم نخونينا مبالو كاب تقدم حزي أمريكا تكايدوز نبرت وتهدراو سرحتات نممخناي تتكمل لك آلات زيك التاون دبلوماسياوي آلات زقودلون تباهيل يوك قلة زكال سلازي اتي أما أخلاي مراق زكاير زلو كينات اتي وزيت كقمت زي خيل سعبينات كختل لن يخلي كبل BBC سابسيبو بينتاغون وايت هاوس كوينات إيران نمموال لعلي 300 بليون دولار كم زحتتم حدد على بعل سلطان نغازيتا واشنطن بوست حبيرو اتي غازيتا ازي متن غنزب كابتي كساب حزي ممحدار ترامب زكايدو وفريكا مزخونن ابي كندو دمام بوصص مفراي نايتي زوصه وسانا صور نمتكا كسعر مخانون يغلص اباز حلفو خلته سمون حيالو استفراليو نمولا حطوتات ببينتاغون قريبوم يوم اتي زقرب زلو بجت دما ابي كونغرس عوي بوليتيكا خطع كالعل تخلو ليبل كلتيوم كفلي مكل خال امريكان وايت هاوسن ازي صبصاب بزمل كابتي غازيتا زقرب لهم حتو نصيقوم ولو اورحي تحساس اولات بايتون وصاتات مكل خال زخون كبرو سن زحازه 901 بليون دولار بجت اصيقوم نيرم بريزيدنت دونالد ترامب جن توسخي يطلب الليلهم نسو نتي ازي حماقن حدغنيان يلو زغلص وان مفتاح ولا مكل خال اب 2027 استات 1.5 تريليون دولار كبصحلو خبل توماغيتوم كساب حزي وصاتات كسارا ايتيكوينات بعلي ايتغلصن اتينا بسالساي سومن زخير زلو قجت ماخلاي مبراق لومي بلوعل نهري يغصللهم ايران اب على هاجرات ماخلاي مبراق اتفصمو متقعتي بلوليتي قصيل حدير لهم ايران بفلاي دحر متقعتي اتي اب دوواوي بارس زركب مفري ندادي مس امريكا استاساسرو زولتهم اوش مت عرب زركبو مصري ندادن غازن كتوقع مخانا اطنقيقايام بزي مسرت سعود عرب زاقيد اتقجت كاب زجمر زخف متقعتي كم استفصما غليص علام مستري مكل خال سعود عرب اب ملا رئيس ختما ريادن مبراقاوي زواتاتن اتهاجر 17 سوال ونفرتن بلاستيك مسائلات كم زودقت قليص علام إيران تمالي روع قبل علي راس لافان كومبلكس نداري زكايدتو نحن مفداي متقعتي قداي زخونت قطر حموس ليت دما داغماي 5 وقعت افليطام عورات امريت عرب بوغنام سرعتات مكل خال ايرا ن بلاستيك مسائلات كعقد كم زحدره نفرتو قدما اب سماي كوينن سوالو نفرتي كقطما 5 حدرا قليصا بحرين ملء ليتي 3 متنققاتات بمهاب ن حدغا استقلو عصابات مسللي كدليو اتحساسبام سراويت كويت قدمي حدث دقائق اب زوصو مغلصي متقعتي مسائلاتن سوالو نفرتن كعقد يقالس كم زلو قليص الله
ኣብ ሪያድ ኣብ ዝተኻየደ ኣኼባ ሚኒስትራት ጉዳያት ወጻኢ ሃገራት ዓረብ ንመጥቃዕቲ ኢራን ዝኹንን ሓበራዊ መግለጺ ኣውጽአን። ባሕረይን፣ ኩዌት፣ ሊባኖስ፣ ቀጠር፣ ስዑድ ዓረብ፣ ኤሚሬት ዓረብን ካልኦት ሃገራት እቲ ዞባን ይርከበን። ኣብ መግለጺኦም ኢራን እትፍጽሞ ዘላ መጥቃዕቲ ኮነልካ ምዃኑ ብምግላጽ እዚ ድማ ንመንበሪ ኣባይቲ ሲቪላዊ ትሕቲ ቅርጽን ዲፕሎማስያዊ ቅርጽታትን ዕላማ ዝገበረ ምዃኑ ተገሊጸሎም። እዞም መጥቃዕትታት ዝኾነ ይኹን መምኽኔታ ክቐርበሎም ዝኽእል ኣይኮነን ይብል እቲ መግለጺ። ብተወሳኺ ብመሰረት ዓንቀጽ 51 ሕቡራት ሃገራት እተን ሃገራት መሰል ርእሰ ምክልኻል ከም ዘለወን ኣዘኻኺረን። እቲ መግለጺ ወሲኹ ኢራን መጥቃዕትታታ ብቕልጡፍ ደው ክትብል ዓለማዊ ሕግን መትከላት ሰናይ ጉርብትናን ክተኽብርን ከምኡውን ንመጻወ ህርሙዝ ንምዕጻው ዝዓለመ ስጉምትታት ከም ምውሳድ ክትቁጠብን ይጽውዕ። ሃገራት ወሽመጥ ዓረብ ኣብ ልዕሊ ኢራን ሓበራዊ መግለጺ ኣውጽአን ኣለዋ። ትራምፕ ኢራን ንቐጠር ዳግማይ እንተጥቂዓ ኣሜሪካ ንዓበይቲ መስርሕ ምፍራይ ነዳዲ ኢራን ክተባርዖ ምዃና ኣጠንቂቑም። ንሱ ኣብቲ ዘውፅኦ መግለጺ ኢራን ኣብ ቀጠር ዝርከብ ኣብ ዓለም እቲ ዝዓበየ መስርሒ ፈሳሲ ተፈጥራዊ ጋዝ ዝሓዘ ኢንዱስትርያዊ ከባቢ ድሕሪ ምጥቃዓ እቲ ዝዓበየ መስርሒ ፈሳሲ ተፈጥራዊ ጋዝ ዝሓዘ ኢንዱስትርያዊ ከባቢ ድሕሪ ምጥቃዓ እዩ ነዚ መጠንቀቕታ ዘስምዐን። ትራምፕ ኣብቲ ዘስፈሮ ጽሑፍ ኣሜሪካ ብዛዕባ መጥቃዕቲ እስራኤል ወላ ሓንቲ ከም ዘይትፈልጥ ብምግላጽ ኢራን ዳግማይ ንቐጠር እንተደኣ ጥቂዓ ሓያል ስጉምቲ ከም ጽባያ ተሓኒሎም። ኢራን ኣብ ልዕሊ ቀጠር ራስ ላፋን ዘካየደቶ መጥቃዕቲ ሕነ ምፍዳይ ዘይምኹኑን ዘይፍትሐውን ምዃኑን እውን ኣመልኪቱሎ ክብል ቢቢሲ ጸብጺበሎም። ዜና መጽሔት ዝዕለት ንምዝዛም ቀንዲ ነጥብታት ዜና ክነዘኻኽረኩም። ሰላምን ድሕንነትን ህዝብን ሃገርን ዝረጋገጽ ኣብ ትሕቲ ወረርቲ ሓይልታት ኣስመላሽ ኮሚቴ ዘሎ ህዝብናን መሬትናን ሓራ ወፂኡ ተመዛቢሉን ተሰዲዱን ዘሎ ህዝብና ውሑስ ብዝኾነ መንገዲ ናብ መረበቱ ምስ ዝምለስ ጥራሕ ኢሉ ጽላል ሲቪል ማሕበረሰብ ምዕራብ ትግራይ ህልው ኩነታት ትግራይን ተጋሩን ብዝግባእ ብምግንዛብ ነንባዕልና ብምትሕጋዝ ጸገማትና ከነቃልል ይግባእ ኢሎም ዋና ጸሓፊ ሓፈሻዊ ቤት ምክሪ ጉዳያት እስልምና ትግራይ ሓጂ መሐመድ ካሕሳይ ኣብ ስድራ ስዋት ምልስ አርበኛታትን መናስይን ዘሎ ስራሕ ስእነት ንምፍታሕ ልዕሊ 20 ሚልዮን ብር ብምምዳብ ይስራሕ ከም ዘሎ ቤት ማዘጋጃ ከተማ ድብድቦ ኣፍሊጡ። ኣብ ዜናታት ወጻኢ ድማ ሚኒስትር ጉዳያት ወጻኢ ሃገራት ዓረብ ንመጥቃዕቲ ኢራን ዝኹንን ሓበራዊ መግለጺ ኣውጽአን። ናይ ዝብሉን ካልኦትን ዜናታት ናባኹም ናብፅሕና ሓቢርናኩም ጸኒሕና ምስ ዝተረፉን ድለዋት ፈኖሚትን 4.4 ሬድዮ ኤፍኤም መቐለ ሰናይ ግዜ ክኾነልኩም እናተመነና ንመላእ ሰዓብቲ እምነት እስልምና ሩሑስ ዒድ አልፈጥር ዒድ ሙባረክ። ዜና መጽሔት ዜና መጽሔት ዜና መጽሔት ዜና መጽሔት